السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنصاوب معكم هذه الوصفه اللي كنصاوبها كل عام ملي كيدخل البرد. كتضعف المناعه وبالتالي كيضربنا البرد وكتجينا الكحه. فهاد الوصفه هي معالجه للكحه 100% مزيانه، تطرد البلغم وكذلك كترفع المناعه. وصفه فعاله كتعالج بزاف ديال الحوايج. عندها كذلك واحد الخصائص اللي كتعالج بهم هشاشة العظام، حيث فيها واحد المكون اللي هو زوين بزاف. هاد المكون اللي هو السمسم او الزنجلان، كيساعد باش كيرفع لينا المناعة ديالنا، وكذلك كيعطينا تقوية للعظام ديالنا، وكيساعدنا على تنظيم الهرمونات. وعندنا كذلك المكون كذلك رئيسي حتى هو اللي هو الشريحة أو التين المجفف. مكون اللي هو مهم بزاف، كيساعدنا على تنقية الصدر من الالتهابات وطرد البلغم وعلاج الكحة المستمرة. هذا التين المجفف رائع في هذه الوصفة، ضروري منه كوصفة علاجية. ممكن نستعملوا هذا التين بوحديتو مع الثوم، وهي وصفة علاجية مع الثوم وزيت الزيتون 100%. إلا أنا راه قررت نضيف ليها هاد الأعشاب اللي زايدة معاها اليوم، باش تيرفعوا لينا المناعة ديالنا. وكذلك كنديروا الوصفة وكنستافدوا بزاف ديال الحوايج في هاد الوصفة. كنعالجوا أولا الكحة وكنرفعوا المناعة ديالنا. فبالتالي انا ضيفه لهاد الوصفه الحبه السوداء اللي كتسمى سانوج. هذه ماشي حبه البركه، هذا السانوج الحبه ديالو رقاقين. وهنا الزعتر البلدي، زعتر ديال الجبل، زعتر بلدي، كتكون الريحه ديالو زكيه بزاف. وهانتوما كيفاش كتشوفوا الوريقات ديالو عطير شويه البنفسجي. هذا زعتر اللي هو بلدي 100%، وهو كيساعدنا كذلك على علاج الكحه وكيرفع لنا المناعه. اذا الوصفه غتكون عندنا متكامله اليوم ان شاء الله. غادي نعالجوا بها بزاف ديال الحوايج. كذلك عندنا الثوم حتى هو كيرفع المناعه وكيعالج الكحه وكيعالج الالتهابات داخل الجسم. الوصفه ديالنا اليوم وصفه اللي زوينه بزاف، كتعالج لينا هشاشه العظام كما قلنا، لانها كتحتوي على الزنجلان اللي هو مفيد بزاف. فبالتالي اللي عندها الالم في المفاصل او العظام او ما كتقدرش تطلع في الدروج او ما كتقدرش توقف على رجليها، الوصفه ان شاء الله اليوم جبتها لكم اخواتي. غادي ان شاء الله غادي تشكروني عليها. خليو لي في الكومنتيرات الا جربتوا هذه الوصفه وفادتكم. هي وصفه اللي زوينه بزاف. عندنا مكون كذلك اللي هو التمر، حتى هو مكون زوين بزاف، وتا هو داخل في هذه الوصفه هذه اللي وصفه اللي متكامله الحمد لله. الا خديتوا هذه الوصفه هي وصفه مغذيه كترفع المناعه وكذلك كتعالج الكحه، كتعالج كترفع المناعه وكتعالج الكحه وكتطلع لينا الهرمونات اللي عندنا في الجسم. فبالتالي كتنظموا الهرمونات وكنحصلوا على واحد الصحه اللي جيده بهاد المكونات اللي غنستعملوا اليوم في الوصفه ديالنا. عندنا زيت الزيتون طبيعي معصور على اليد، زيت الزيتون حر هو اللي غادي نستعمل في هذه الوصفه اللي غادي تكون ان شاء الله وصفه علاجيه 100%. كنتمنى تنال اعجابكم ان شاء الله. دابا غادي ندوزو باش غادي نحضروا هذه الوصفه السهله. غادي ناخذوا الحبات ديال الشريحه. نقوم بتقطيع هاد الحبات ديال الشريحه بحال هكايا، طريقه اللي هي سهله كيتقطعوا بالزربه. الكميه حسب الرغبه. انا دائما كنستعمل كميه قليله حتى كتسالي ليا وعاد كنعاود نصايب وحده كميه وحده اخرى، او كنصايب مثلا هاد الكميه في واحد القريعه ديال الزاج وكنبدا في وحده وتنخلي وحده حتى هي بين ما كترقد. هاد الوصفه ما كتضر حتى شي حاجه، يمكن نستعملوها الكبار والصغار
اللي عندهم الضغط مرتفع ما يديروش فيها الزعتر. وكذلك اللي عندهم الضغط منخفض حتى هما بلا ما يستعملوا الثوم. واللي كيتمتع بصحة جيدة فقط باغي يرفع المناعة وباغي يعالج السعال وباغي يطلع المناعة ديالو وباغي يعالج كذلك ألم ديال الركاب والمفاصل، يمكن ليه يستعملها، ما عندها حتى شي ضرر. يمكن يستعملوها حتى الأطفال، ما عندها حتى شي، ما كتأثر عليهم حتى شي حاجة خايبة. المهم مصفرة زوينة. ها هي الشريحة ديالي بعد ما قطعتها. غنتاكدوا من القنينه اللي غادي نستعملو تكون ناشفه مزيان باش ما تخسرش لينا الوصفه. وغنوضعوا الشريحه ديالنا بهذه الطريقه. والان غادي نوضعوا الثوم. غنحيدوا ليه القشره ديالو. يمكن لكم تقطعوه قطع صغيره اولا تلوحوه بحال هكا صحيح، ماشي مشكل. هكا ما تيطلقش ديك الريحه مجهده بزاف ملي تديروه هكا صحيح، ما تيطلقش لكم الريحه بزاف. هاد المواد اللي استعملت راه كلها منقيه وممسوحه. بالنسبه للزنجلان راه هو منقي وممسوح، بالنسبه كذلك للشريحه اللي استعملنا، وبالنسبه للتمر حتى هو راه نقي وممسوح باش تكون الوصفه ديالنا ناجحه 100%. الثوم حسب الرغبه. انا درت ضرس واحد ديال الثوم لان انا ما دايراش بزاف ديال الشريحه. هذه هي الوصفه ديالنا سهله جدا. دابا غادي ناخذ السمسم اللي هو الجنجلان. غنضيفوه بحال هكايا. وصفه رائعه بالفعل، كتعالج شحال من حاجه. غنضيفو حبه ديال عفوا السانوج، معلقه ديال السانوج كبيره. هنا عندي الزعتر. دابا غادي نضيفو التمر. هكا كتجي الوصفه سهله جدا في الاستعمال. ملي كنفيقوا في الصباح تناخذوا ملعقه على الريق. وصفه مغذيه
وكذلك وصفة علاجية 100%. جربوا هاد الوصفة وردوا عليا، راه وصفة زوينة وغادي تنفعكم ان شاء الله في هذا الموسم ديال البرد. كنتمنى الشفاء العاجل للجميع. الناس اللي مرادين كنتمنى لهم يا ربي الشفاء العاجل، وجربوا الوصفه ديالنا. هاد الوصفه زوينه بزاف للنساء لانها تتقاد الهرمونات وكترفع المناعه وكتعالج لينا المشاكل ديال البرد والالم في العظام. كنتمنى ما نكونش دويت بزاف في هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الوصفه وتحضروها حتى نتوما بهذه الطريقه وتنال اعجابكم وتستعملوها يا ربي وتفيدكم. دابا غادي نضيفوا زيت الزيتون، حتى غادي نغطيو هذيك المكونات اللي عندنا. هانتوما كما كتشوفوا تقريبا هزت ليا هاد القريعه هادي. دابا غادي نخلطوا المكونات. ضروري نخلطوا المكونات باش ينسجموا مع بعضياتهم. هذه هي الوصفه ديالنا على هذا الشكل. هانتوما كما كتشوفوا ها هي الوصفه ديالنا. من غنبغيو نستعملوها فقط غادي ناخذوا واحد المعلقه، ضروري غنكون نحركوا بحال هكايا وتناخذوا واحد المعلقه بحال هكا في الصباح هكايا. هاد الملعقه اللي كناخذوها راه كافيه للعلاج ديالنا ورفع المناعه. كنبداو بهاد الوصفه وكنستعملوا كذلك كنوجدوا وصفه واحده اخرى ان شاء الله بحال هذه، تنبقاو مستمرين عليها. وصفه علاجيه ممتازه. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه ديالنا ديال اليوم وتجربوها. الوصفه جميله جدا للعلاج الامراض ديال البرد وامراض العظام ورفع المناعه، وكذلك كتنظم لنا الهرمونات لانها كتحتوي على السمسم اللي هو الزنجلان. الى اللقاء ان شاء الله في وصفه مقبله. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتدعموني بلايك وتبارطاجيو الفيديو. شكرا لكم على المتابعه. كنتمنى ان شاء الله الشفاء العاجل لجميع المرضى، وكنتمنى لكم ان شاء الله حياه سعيده طيبه. الى اللقاء احبائي في الله.